السلام عليكم الاخوان. اليوم عندنا واحد ثلاثة الشقات هنا، ثلاثة البارتمات، ثلاثة الشقات عندنا مخدومين بالخدمة بالديكور القفص. هذه السفلية، هذه هي الدخلة ديالها، الدخلة ديال الدروج كما شفتوا هي درنا فيها هاد الناعورة من هنا، فيها النيو من هنا، فيها النيو من هنا، داير بها النيو. هنا غادي نشوف، هنا عندنا مراح، هنا عندنا couloir درنا فيه هاد l'aile هادي طالعة بسبعة كما شفتوا في الخدمة. درنا هاد الناعورة هادي في هاد اليوم هنا، وفي هاد البريتكات من هنا، هاد الكويزات هادو. وهنا عندنا هاد القوس، قوس بين الصالون وال couloir. وهذا الصالون، الصالون فيه عندنا درنا 50 سنتيم ديال ليزار، حطينا هاد الفريزة هادي، حطينا هاد الفريزة هادي زدنا 30 سنتيم، وخلينا هاد الفراغ الوسط، حطينا هاد المتمنة هادي. هذا صالون، ديكور ديال الصالون. عندنا هذا بيت، بيت صغير، هذا في السفلي، ديكور ديال البيت. وهذه كوزينة، هذا عندنا مطبخ درنا فيه هاد المثلثات، دورنا حتى 30 سنتيم دورتها، فيها النيو وفيها هاد المثلثات هادو. هذه الكوزينة كما شفتوا، هذه الخدمة ديال السفلي كما شفتوا. هذه الدخلة ديالها، الدخلة ديالها هنا عندنا هذا مراح، درنا 30 سنتيم فريزة، ودرنا هاد الفريزة اللي داير بها 4 سنتيم ديال المرور. هذا هو الديكور ديال المراح. الصراحة حاجة شوية عامر، ولكن الاختيار ديال الزبون هو اللي اختار هاد الخدمة هادي. هنا عندنا قواس simple، قوس ديال هاد الصالون هذا، وقوس فارق بين هاد ال couloir وال couloir الاخر. هادو هما القوس كما شفتوا معايا، القوس هو هذا، وهذا قوس نفسه niveau واحد، شفتوا niveau واحد حطيت نفسه هنا. وهذا صالون simple درنا فيه 30 سنتيم 60، او درنا واحد ال fausse poutre فيه 30 retombée من هنا ومن هنا. صافي هذا هو الشكل ديالو، الشكل ديالو. عندنا هذا حتى هو صالون mixte، فيه فريزة، فيه 30 سنتيم فريزة شفتوها بالنيو ديالها، روزة ديال الناعورة هو حطينا هنا. وهذا صالون كما قلت لكم mixte. هذا بيت نعاس اللي درنا فيه هاد الصورة. هذا كما قلت لكم هذا اختيار ديال الزبون، هو اللي اختار هاد. عندنا 30 سنتيم هي، وحطينا فيها هاد الديكور هذا السواقة هذا كما شفتوا. هذه صورة ديال بيت نعاس. هنا عندنا الكوزينة، كوزينة حطينا فيها هاد المطبخ، حطينا فيه 30 سنتيم ديال l'aile دورناها، وخلينا هاد الديكور ديال الشكل ديالها هو هذا. هذا هو الشكل ديالها كما شفتوا معايا. هاد الخدمة كاملة راهي مصورة لكم بال détail، كلها كاينة في القناة هنايا، كلها مصورة كيفاش خدمت الخدمة كاملة. هذه كما قلت لكم هذا مطبخ، عندنا هذا بيت درنا فيه هاد الدميعات وهاد الشكل، الدائرة هنا، دائرة هنا ودائرة لي. عندنا الدميعات وعندنا هاد البيت ديال الأطفال، بيت ديال الصغار. هذا دوش، هذا حمام درنا فيه joint carreaux plafond. كما شفتوا معايا هذه خدمة ديال premier ديال الطابق الثاني. الإخوان هذا الطابق الثالث، هذا الطابق الثالث. البرطمة الثانية هادي عندنا المراح، درنا فيها هاد الخدمة هادي. عندنا درت هنايا 30 سنتيم، درت هاد الفراغ هذا، وهذا هابط من هنا عبر 4 سنتيم، من هنا هابطو 7%، ولكن هذا هابط عبر 4 سنتيم. درت فيها هاد الفريزة هادي، هاد التشكيل ديال هاد الفريزة هذا. هذا مراح، هذا couloir، ودرنا فيها هاد القوس simple، قوس درنا فيها هاد ال simple هذا. وعندنا صالون هذا كبير هنا، صالون هذا كبير هنا، عندنا 30 سنتيم، حطينا فريزة، حطينا فريزة أخرى. كما شفتوا الصالون mixte رومي بلدي، 30 سنتيم حطينا فريزة، عندنا زدنا 30 سنتيم أخرى، زدنا 20 فريزة. ها هو هادي النتيجة الأخرى ديال هاد الصالون هذا. وهذا بيت النعاس، درنا فيه نفس الديكور اللي درنا لتحت، اللي درنا في الطابق الثاني. هذه نفس الصورة اللي درنا لتحت. وهذا المطبخ نفس الصورة اللي خدمنا لتحت، هذا نفس الصورة تا هو اللي خدمنا. هذا مطبخ نفس الصورة اللي صورت لكم لتحت، لكن نفس الفيديو. ايوا صافي. اخر صورة هو هذا البيت هذا، بيت صغير درنا فيه الديكور هذا، هذا ديكور. الاخوان وصلنا للنهاية. هذه الخدمة اللي كنصورها لكم بال détail كاملة، كنصورها لكم بالتقسيط ديالها، وهذا هو الشكل النهائي ديال الخدمة كاملة. خوت الله يعاونكم، ديروا اشتراك في القناة، الله يجازيكم بالخير. قناة في اليوتيوب ديروا اشتراك، اللي شاف هذه القناة يدير اشتراك، والله يعاونكم ان شاء الله في فيديو جديد.